القرعة الرسمية ديال المنتخب المغربي في كاس العالم ان شاء الله، اللي المنتخب المغربي سوف يواجه منتخب البرازيل وكذلك منتخب هايتي وكذلك منتخب اسكتلندا. هادو هما المنتخبات اللي غادي يواجهوا المنتخب الوطني المغربي، اللي كنتمناو له كامل التوفيق ان شاء الله في كاس العالم 2026. وهذه هي القرعة اللي تحطت رسميا كما كتشوفوا حدانا، وحنايا المجموعة C من طبيعة الحال ديال المنتخب الوطني المغربي. لذلك الاخوان، بغيت نخلي لكم هذا الفيديو خفيف ظريف على المنتخب المغربي اللي غادي نواكبوه ان شاء الله في la Coupe d'Afrique، ومن بعدها ان شاء الله la Coupe du monde. فحظ موفق الاسود الاطلس مرة اخرى. لذلك كل واحد فيكم يخلينا الراي ديالو في التعليق على المجموعة كيفاش جاتكم، و bien sûr غادي نواكبوا حتى المنتخب الوطني اللي حاليا مشارك في كاس العرب. في هاد la chaîne هادي غادي نبدا نحط لكم les vidéos، حيت صراحة راني غبرت بزاف، وغادي ن partager معكم المباريات ونعطيو التحليل ديالنا على المباريات، كيفاش كيدوزو، كيفاش المسائل، كيفاش المباراة كانت، ونواكبوا كاع المنتخب الوطني المغربي في كاع التظاهرات ديالو. لذلك الاخوان، اللي جديد معنا ما ينساش يدير واحد الاشتراك و partage la vidéo باش الناس يعرفوا la Coupe du monde، المجموعة اللي طاح فيها المنتخب الوطني المغربي، وكذلك الفيديوهات المقبلة ان شاء الله، والقادم احلى كما كنقولوا دائما. لذلك الاخوان، تبارك الله عليكم، وسمحوا لي الا كنغبر عليكم، حيت صراحة راني غبرت ديال بصح، شي عام ما حطيت لكمش في هاد la chaîne YouTube. لذلك راني تفكرت لكم. ولكن الناس اللي باغيين يتبعوني في التيك توك، حيت صراحة كنت حاضر بقوة وكنحط les vidéos وما شاء الله les vidéos طالعين. لذلك الاخوان، ها هو التيك توك ديالي كما كتشوفوا هنايا، اللي هو محمد officiel bien sûr. فمرحبا بكم كاملين عندي، ودمتم في رعاية الله وحفظه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تهلاو.